تحياتي، مرحبا بكم الاخوة في الحلقة ديال اليوم اللي نهضروا فيها على واحد الامور اللي مهمة. وكاشاره اللي نقدر نبدا بها في الحلقة ديال اليوم، غادي يكون عندنا واحد النقد بناء للفرقة ديالنا باش الا بغينا نمشيو مزيان نصلحوا بعض الامور اللي بانوا في المباراة ديال اليوم. اللي عزيز عليه التطبال، اللي عزيز عليه النفيخ، فكنعتذر هذه الحلقة تقدر ما تعجبوش. هذه الحلقة مبنية على حب ديال المنتخب الوطني المغربي، ومن خلال المباراة ديال اليوم بانوا شي حوايج خاصنا نخدموا عليهم ونصلحوهم باش الماتشات الجايين الا بغينا من طبيعة الحال نمشيو مزيان في هذا الكان خاصنا نخدموا عليهم. والحمد لله في الماتش ديال اليوم بانوا هاد الامور. عارف هي الاجواء صعيبة، الاجواء صعيبة علينا وعليهم. كاين اللي يقول لك لا هذوك اللاعبين مولفين الاجواء الافريقية، لا هذوك اللاعبين التشكيلة الرسمية ديال الكونغو الديمقراطية حتى شي واحد ما كيلعب في افريقيا باستثناء اللاعب واحد اللي كيلعب في افريقيا، اللي كيلعب في سيمبا التنزاني اللي هو اينونغا، اللاعب ديال l'axe central ديالهم. بقية اللاعبين كلشي كيلعب برا. كاين اللي يقول لك لا راهم مولودين في افريقيا ومولفين هاد الاجواء، لا كلشي مولود في فرنسا وفي بلجيكا. جوج لعابه l'axe central بجوج اللي مولودين في الكونغو الديمقراطية، بمعنى انه الاجواء علينا وعليهم وعارفين بانه الاجواء صعيبة، ولكن تقنيا كاين امور اللي خاصنا نهضروا عليهم. نهضروا على واحد النقطة اللي هي النتيجة. كنتيجة للمنتخب الوطني المغربي نتيجة اللي مزيانه. كاين اللي يقول لك كيفاش تعادلنا ونتيجة مزيانه. نتيجة مزيانه، انا في رايي الخاص المباريات ديال الدور الاول الهدف منهم هو انك تدوز للدور الثاني وتبقى كتجيري المباريات ديالك بطريقة اللي مزيانه وما يكونوش عندك اصابات الى اخره. الهدف من الدور الاول هو انك تدوز، ما كيهمش النقاط، ما كيهموش البيوته، المهم هو تدوز، حيت المنافسة ديال بصح في اي تظاهرة وهي ملي كدوز الادوار المتقدمة. راه المنتخب اللي كيدوز الاول او الثاني وحتى احسن ثالثة في الادوار المتقدمة كلشي كيتقلب وكلشي كيتبدل. حاجة اللي غادي نهضر عليها واللي مهمة وهو العطاء التقني اللي كانوا فيه اخطاء فردية ديال بعض اللاعبين ديالنا اللي نهضروا عليهم. غادي نحط اللاعب يوسف النصيري في محطة ديال النقد البناء باش يخدم، سليم املاح، سفيان امرابط والشيبي. هنا كاين اللي يستغرب علاش اختاريت النصيري املاح امرابط والشيبي. عندي تصاور من الماتش اللي توضح الامور وما تخلي حتى شي واحد عنده شك. النصيري الفرص اللي جاو في البداية ديال المباراة، عطينا تصاور خويا حمزة ونبقاو غاديين ضريبة بضريبه باش الامور تكون واضحة كاملة. اول صوره غادي نمشيو ليها l'appel de balle واعرة ديال يوسف النصيري في الوقت اللي كانوا مطلعين ال bloc المنتخب ديال la RDC. هنا l'appel de balle زوينة، حكيم زياش كيعطيه كره في الدار ديال المدافعين اللي اصلا تقال. هنا غادي ندوزو للصورة الموالية، يوسف النصيري عنده الكره طاحت، كاين واحد متر ونص ما بينه وما بين l'axe central، لكن ال contrôle كان عند يوسف النصيري ضعيف، وهنا ضاعت لينا فرصة. لمع العلم انه جاونا فرص قبل من هذه اللقطة هذه، وكنا نقدروا على انه نعمقوا الجراح ديال المنتخب ديال الكونغو الديمقراطية بحكم انه دخلنا في الماتش بطريقة اللي زوينة من طبيعة الحال، هددنا ماركينا في وقت اللي زويون، كنا خصنا نكملوا ونزيدو نسدوا الماتش ونكونفيرميو النتيجة ونبقاو كنجيريوها بطريقة افضل ما انك تجيريها وانت رابح 1-0، راها صعيبة بزاف. كذلك غادي نهضر على سليم املاح في اللقطة اللي كتكرر ديما ملي كيطلع في الارتقاء كيطلع بيدو، واليوم تصيدنا. عطينا الصورة اللقطة ديال بيلانتي سليم املاح، هنا خطا مركب غادي نهضر عليه. سليم املاح هنا طالع بيدو، وانت طالع الكره بهذه الطريقة وطالع بيدك راه تقدر تقولبك وتصيد وتعطيهم بيلانتي، وداك الشيء اللي غادي يوقع. حاجة واحدة اخرى اللي غادي نركزوا عليها حتى في هذه الصورة، الاخوة ركزوا لي على سفيان امرابط. علاش حطيتو اليوم محطة ديال النقد البناء؟ باش يخدم عليها والماتشات اللي جايين يكون مزيان. هنا خصو يطلع الكره الفوق وياخذها في ابعد نقطة كيساينها لتحت. واخا ندوزو هذه اللقطة وندوزو نشوفوا لقطة اخرى. هنا سفيان امرابط الكره فوق من راسو، غير يطلع غير واحد شوية يتهزا بواحد 10 سنتيم غادي يديجاجي علينا الكره ونتهناو من المشكل، ولكن في الاصل اصلا قاص اليد ديال اللاعب سليم املاح. نمشيو للقطه اخرى، هاد اللقطة اللي غادي نشوفوا في الشوط الثاني، corner تلعبات من المنتخب ديال la RDC. شوفوا ال marquage والوقوف ديال اللاعبين، كلشي وقوف سليم. دوز لي اللقطة خويا حمزة اللي جاية. سفيان امرابط مشى في ال marquage، الكره غادي تقرب لسفيان امرابط، شنو غادي يدير؟ يتحنى اللاعب اللي كان داير له ال marquage، طلع شوف فين وصل، هو ما طلعش، اذا مخشي من موراه مخبي. ها اللقطة كاملة زايدة. سفيان امرابط كيعاودها في كل ماتش ديال المنتخب المغربي. الا بغينا نلعبوا بحال هكا راه غادي نخلصوا الضريبة في شي ماتش في اخر الدقائق وتكون شي سكته قلبية، شي بيت ملاوط من corner ويتمارك علينا بحال هذا، راه الشمته. خاص سفيان امرابط يبقى يطلع. نكملوا اللقطه، لاعب داز الكره ودازت محاذيه للشبكه ديال ياسين بونو، وكانوا يقدروا يماركيو علينا من هذا ال corner هذه، كانوا يقدروا يتعادلوا معنا في البداية ديال الماتش من البيلانتي اللي هضرت على سليم املح هو السبب في البيلانتي. كذلك كانوا يقدروا يماركيو علينا من هذا ال corner هذه، السبب ديالها هو سفيان امرابط. اذا نصيري جاوك فرص اخويا بالتكرار، ماركي هنينا خويا سفيان امرابط، بقات تاخذ الكره. راه في l'entraînement في التكوين القاعدي كيقول لك الكره بغيتي تضربها براسك، وكاينه حتى في التكوين القاعدي ديال حراس المرمى كيقول لك الكره خذها لا قدرتي تاخذها في ابعد نقطة سير خذها. عليها نصير في الحالة الدفاعية كيدير هذه القضية هذه، وكريستيانو رونالدو المهم بزاف ديال اللعابه كيقول لك خذ الكره في ابعد نقطة قدرتي توصل ليها. ما ماشي يا صاحبي انت غير الوقفة ديالك راه مزيانه وانت زايد محني، راك غادي تخرج علينا اخويا. غادي شي ماتش نكونوا واحلين وما قادرينش اننا نماركي ولا يستروا نكونوا ماركين ويتعادلوا معنا في الاخر ولا ماركيو علينا شي بيت في الاخر، راه حنا نتشمتوا. كذلك الشيبي غادي نهضروها في المباريات اللي كانت قبل ديال المنتخب ديال الكونغو الديمقراطيه، قلنا الله يا ودي عطينا اللقطة خويا حمزة، قلنا الله يا ودي هذا المنتخب هذا كيلعبوا بواحد النظام اللي شنو كيتسمى على انني نسحبك ونخلي لك المنطقة العمياء في الظهر ديالك ونلعب فيها. حنا لا كنا مدايرين حراسة المنطقة ما عمرنا نخليهم انهم يلعبوا بهذه الطريقة اللي ماركوا بها على المنتخب ديال تنزانيا الاولى والثانية. شوف معايا هذه اللقطة هذه وفاش غادا تفكركم نسخه كربونيه للبيت اللي غادي يتمارك علينا. عطينا اللقطة اللي كانت في الشوط الاول اللي كان انذار بالنسبة للمنتخب المغربي وكان خاصنا نصلحوه. الكره عند l'axe central ديالهم كيف ما درنا في الحلقة اللي كانت قبل، كنقولوا راه كيديروا الاف التفريغ وكيلعبوا لك في الدار ديالك. انا طلعت لي في راسي الكلمة هذه السيمانة، وانتم يمكن طلعت لكم في راسكم انا بهذه الكلمة في هذه السيمانة ديال التفريغ ويلعبوا لنا ال RDC في الدار ديالنا. شوف معايا الخط الدفاعي ديالنا، رومان سايس واللاعب نايف اكرد دايرين تقريبا بواحد الوضعية ديال الجسم ديالهم واعرة، عكس اللاعب الشيبي اللي هنا شنو غادي يطرا؟ دوز اللقطة، غادي يلعبوا في الدار ديال الشيبي، سبقوا اللاعب الاخر اللي معاه. علاش سبقوا؟ حيت الوضع ديال الجسم ديالو اصلا كان غلط. هنا غادا تلعب، دوز لي اللقطة، غادا تلعب وطاحت، وشوفوا هذاك اللاعب اللي كان مع الشيبي ولا سابقه. زادت اللقطة، دازت، مشى سايس باش يكوفري على اللاعب. شنو غادي يوقع؟ تعطينا الكره في هذه الوضعية هذه اللي رجعت كره من لاعب المهاجم وتلعبات في l'intervalle ال pénalty. الحمد لله هنا نايف اكرد غادي يبعد علينا هذه الكره، وكان تهديد صريح في الشوط الاول اللي كانوا منه يقدروا يماركيو بالقوة اللي كيلعبوا بها همايا، اللي هي الكرات في الظهر ديال اللاعبين ديال الدفاع. الا ما عرفتيش انك توقف، دوز اخويا نشوفوا اللقطة اللي من موراها. اذا درتي ال défaut في الاول خاصك تصلحو. هنا واقفين بدفاع زويون، والانظمة الدفاعية اللي كاينه في عالم كره القدم اللي كيعتمد عليها وليد الركراكي، كنلعبوا بحراسه المنطقة، ما كنديروش حراسة رجل لرجل، يعني الا تسحب شي واحد كنخليوه. كذلك كنديروا دفاع مدمج اللي هي compact، وكذلك هذه جماعيا. وبالنسبة للفرديا شنو كنديروا؟ فرديا لعاب اللي عنده الكره ديال الخصم كنديروا له غطاء الظل اللي هي ال cover shadow، واللعاب كنسدوا عليه وما كنخليوش له الخيار فين انه يلعب في الظهر ديالنا. وكنديروا كذلك بما يعرف تاكتيكيا فرديا screen lock اللي هي كنقفلوا الزاوية ديال التمرير. نمشيو لهنا، هنا مدايرين دفاع واعر، مدايرين هنا دفاع حراسة المنطقة، مدايرين الكتلة المدمجه compact. اذا هنا جماعيا لاعبين واعر. نمشيو لفرديا، شيبي شاد la zone ديالو، لاعب الخنوس خارج وداير ال cover shadow، غادي يخلي اللاعب اللي في الدار ديالو ما يقدرش انه ياخذ الكره من عند اللاعب اللي عنده الكره. وكذلك في نفس الوقت مداير هذه اللي كتسمى screen lock، ساد باش انه اللاعب يطلق passe في الارض. شنو غادي يوقع؟ دوز لي اللقطة، غادي نشوفوا بانه لعاب كروشه، وشنو شوفوا لي الشيبي شنو غادي يوقع؟ ما بقاش مداير هنا حراسة المنطقة، غادي يتسحب مع هذاك اللاعب باش يدير له التفريغ ويخوي له منطقة في الظهر ديالو. دوز لي اللقطة عاوتاني، هنا مشى لعاب كروشه وطيح لينا، حيد لينا الخنوس من ال cover shadow وحيدو كذلك من ال screen lock. وشنو غادي يوقع؟ الخطا المركب الاخر هو الشيبي. فين غادي اخويا الشيبي؟ راه غادي غير يسحبك، راه غادي غير يجرك باش يخلي لك المنطقة العمياء في الدار ديالك اللي هضرنا عليها وهضرنا عليها وهضرنا عليها وهضرنا عليها. زيد لقطة واحدة اخرى، ها هو اللعاب دابا خوا بلاصة في الظهر ديال الشيبي، لعاب l'avant-centre اللي من موراه مفيكسي لينا سايس باش ما يكوفريش على الشيبي، والاخر مفيكسي لينا نايف اكرد باش ما نديروش الترحيل ونجليسيو الجهة اللي فيها الهجمة. دوز لي اللقطة. لعاب مشى في الدار ديال الشيبي، الشيبي باقي واقف كيساين. زيد اللقطة عاوتاني اللي من موراها اللي تبين لنا من زاوية اخرى بانه مداير ال démarrage والشيبي ولا واقف face الكره. الجسم والوضعيه الجسم ديالو حاليا ما كتسمحش له انه يدور بالزربه حيت غيتعطل. كمل لي اللقطة، بمعنى انه اللعاب غادي يسبقك حيت هو غادي في الاتجاه ديال الجري ديالو، وانت خصك تدور باش تجيبو، مستحيل انك تجيبو. زيد دوز لي اللقطة هنا، عطاتنا الوضعية اللي هي نفسها اللي كانت ماركات على زامبيا، اللي حضرنا منه وحضرنا منه وحضرنا منه وباقي كنحضروا منها. هنا غادي نزيدو بدوب اللقطة، غادي يشد الكره خونا، يدير ال contrôle في خاطرو، يلعب الكره في الظهر ديال الجدار الدفاعي ديالنا اللي تهرس كامل، passe في l'intervalle مشاو كاملين. هنا فين سفيان امرابط، فين عز الدين اوناحي، خصهم هنا يديروا الدور ديال انهم يجيو ويغطيو المنطقة ديال les passes اللي كيكونوا في الخلف. دوز ليا اللقطة، هنا كيتلعب passe في الخلف وعلى شكل بيلانتي، كيضربها بال plat du pied وكيماركي الهدف ديال التعادل اللي كيخلي المنتخب الوطني المغربي يبين بانه عندنا مشكلة على المستوى ديال انه واحد الفرقة عرفتي نقاط القوة ديالها خصك تخدم عليها باش ما انها ما تصيدكش. ها نقاط القوة هضرنا عليهم، ما تصيدكش. وكتجي الشيبي، اسمح لي، هاد الاخطاء اللي كيداروا اخطاء اللي ما كيخصهمش يداروا في ال niveau العالي. الحمد لله داروا اليوم، الحمد لله داروا في واحد الماتش اللي حنايا عندنا كلشي محاكمينو في يدينا، عندنا دابا 4 ديال النقاط مزيانه، غادي ندوزو مرتاحين. ولكن المشكلة الادوار المتقدمة من الكان، قال درنا بحال هكا راه فالطا بكبوطه يتمارك عليك، صافي هز باليزك وقص الطياره. حنا ما غاديينش الكوت ديفوار باش نرجعوا بحالنا، غادي الكوت ديفوار عندنا امل انه نمشيو لابعد نقطة من الكان. باش نمشيو لابعد نقطة من الكان عندنا 3 ديال الامور: خصنا نماركيو الكوارا اللي كيجيونا، كذلك خصنا الاخطاء الفردية اللي هضرنا ديال سليم املاح وكذلك ديال سفيان امرابط يتصلحوا، وكذلك في المنظومة الدفاعية ديالنا ما يكونوش اخطاء فردية اللي كان اليوم خطا فردي ديال اللاعب الشيبي اللي هي حراسة المنطقه. خويا عندك حراسة المنطقه، حنا كنلعبوا بنظام دفاعي ديال حراسة المنطقة ماشي دفاع رجل لرجل. علاش اخويا غادي تسحب ويديروا لك ويستافدوا من نقطة القوة اللي هما كيلعبوا بها؟ فالحمد لله هاد الماتش جا في الدور ديال المجموعات، درنا اخطاء خصنا نستافدوا منهم. كنتمنى، لا حول ولا قوة الا بالله، سمحوا لنا الاخوه، كنتمناو على انه هاد الاخطاء يتصلحوا باش نمشيو مزيان. الحرقة والغيرة وقلب كيضرب، ومن طبيعة الحال انفعال بكل صدق، ماشي انفعال من النتيجه. انا كيف ما قلت النتيجة راه ما خايباش، مزيان ندوزو باقل الاضرار، و7 نقاط، 6 نقاط، 5 نقاط ندوزو هي المهمه. ولكن شي حوايج داروا تقنيين في الماتش انا شخصيا قلقوني ودولتهم، بغيت بارطاجيهم معكم بالتصور وبالدليل باش الامور تكون واضحه، وهذا في اطار النقد البناء باش نكونوا مزيانين في الدور الثاني. نتلاقاو ان شاء الله الاخوة في الحلقة اللي جاية، واليوم في الليل مع ان شاء الله 11 قسم في ميدي ان تي في غادي لا عطاونا الاخوة وقت كافي نهضروا على هذه الامور هذه، نديطاي فيها مزيان ب l'écran ونشرحوا الامور كاملة. الاخوة ما تنساوناش من الدعم ديالكم، نتلاقاو في الحلقة اللي جاية. السلام عليكم ورحمة الله.